بحثي. شنو؟ بحثي. عرفته. إيه، من عينه. اي، مبين من عينه. يا هو. هو المالكي. ايش فيه؟ الوزير المالكي يقولون ما ادري شنو هذا ارهابي عظم بقعتي، يخاف من البحثيه. قالوا ما يردوا، ردوا. بالعباس يخاف من البحثيه، يخاف يقتلونه. ليش يخاف منهم؟ يخاف منهم. اي. من عزة الدوري. وما ادري ياهو هاي هسه راح يحطون وزير ما وزير. انت بحث، هلا مرحبا بك، هلا هلا بالمرحبا. يا هلا قل لهم هذا. اخ نور المالكي. اي. شوف هذا طير، فشلت المؤامرة، هذا ابو حاتم يقتل من بعد وهذا شيء فشلت. المالك هو هذا المالك هذا للبعث، هذا بختي وتصير مذبح. انا اقول له والبحثيه نفس البحثيه ونفس ظروف صدام حسين، وكان صدام حسين المالكي. بعد شو تريد مني؟ اي. وهكذا يلعب المحاصرون. والمالكي. والمالك هو السبب، هو راح يردهم البحثيه، ما يردونه يموتونه. بالعباس يخاف يموت. يشبه من المالكي. يشبه صدام حسين عظم بغدي، ويشبه عزة الدوري وفلان وعلان. يا شيخ البعثية هم. هم ذبحوا الناس. هم ذبحوا الناس، هم يفجروا بالناس. يا شيخ شاملين هي ذاك، طلعوا بالفضائية ما ادري شنو، حتى الولد طاير، المرأة طايرة. ماشي، يسوون مشاية. جاتهم مرة ما ادري شنو، يقول ما تعلم هاي المرأة، ونعل يقول سوت روحها شيء، داشت الدقمة وهي اخ ما عدوك، صارت لحم لحم ما تلامه. شو وقت تصفى؟ لا ما داش شوارب كضوك، كضوك شوارب كاب، يلا تصفى. يا لك الشوارب. ها؟ هاي ما الشوارب نافته. انت.